العودة من بعد الغياب والراجعة فجعة وكل الحاجات اللي بقعد اقولها وبعدها اغيب مثلا من يجي بتاع 3 شهور ولا حاجة. انت اكيد الفترة اللي فاتت من حبة حلوين يعني شفت فيلم سينرز. عايز اقول لك بقى ان الفيلم ده مسروق من فيلم مصري قديم زي ما بقول لك كده. خليني بس الاول اقول لك رأيي في الفيلم ده والتوبيك اللي معمول فيه. ايه الموضوع وما فيه ان الفيلم ده معمول يتمارس بيه العنصرية على اصحاب البشرة البيضاء. هو الموضوع برضه لو عامل لك فيلم مراجع ابو بدله بتاع الفيديوهين اللي فاتوا اقول لك ان الفيلم ده معمول عشان يقول لك ان الغرب اللي هم اصحاب البشره البيضاء بيسرقوا الثقافات من بقيه المجتمعات زي ما امريكا بتعمل بالظبط. وراح حاططها لك بقى في قالب فامبايرز. وفيلم الصراحه انا كنت فاكره في الاول ان هو فيلم ميوزيكال اللي هي بصراحه مش ذوقي في الافلام. بس ما طلعش كده. في فرق شاسع بين الافلام الميوزيكال والافلام اللي اصلا المزيكا فيها هي جزء من القصه، وده كان واضح جدا في فيلمنا. فيلم كمجمل كقصه وكاكشن كويسين جدا. اخراج برضو عظيم جدا، هو من اخراج راين كوجلر. طب ايه هو بقى الفيلم سابق عصره وسابق زمانه اللي الفيلم ده مسروق منه؟ فيلم انياب، بطولة احمد عدوية وعلي الحجار يعني هو شاف في عين عينك فامباير بيغني. هقدم ليكوا نفسي، ما انا نفسي كويسة، بصريح النية اصلي انا صاحب مدرسة.